يا صباح الخير وصباح العافية بهذا الشهر الفضيل. ما أقلكم وما أوصف لكم على الغيرة، مو أقلكم الغيرة بعدهي، الغيرة العراقية بعدهي وتنبع، تبقى هي غيرة العراق وغيرة كربلائية وغيرة أهالي كربلاء ومنبع الغيرة والإنسانية هي عراقنا الحبيب. جزاكم الله خير الجزاء. فاعل خير ابن غيرة وابن رحمة خابرني اليوم الصبح بهذا الشهر الفضيل. تعال راويكم السوى للعوائل الفقراء والعوائل الأيتام. شوفوا الغيرة، شوفوا الرحمة بما ما تشتهي العوائل الفقراء والعوائل الأيتام. الله يعطيه العافية وكثر الله من أمثاله، والله يرحم موتاه. هذه للعوائل.